السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات الغزالات، السيدات الجميلات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي هاد الوصفات ديال اليوم ينالوا الاعجاب ديالكم، ونتمنى انكم نتوما تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله يا ربي، بصحة وسلامة وعافية. اول حاجه البنات، قبل ما نعطيكم واحد جوج وصفات اللي هي خطيره جدا وجميله جدا لهذا النهار هذا، غادي نبداو اول حاجه بالصلاه على النبي كالعاده. نبداو بالصلاه على النبي. اللهم صل وسلم على الحبيب سيدنا رسول الله. نبداو على بركه الله. الوصفات ديال اليوم البنات جوج وصفات عندنا ساهلين، المكونات ديالهم جد بسيطه، ممكن تواجد في اي بيت، وفي نفس الوقت وصفات اللي هي ديال هاد البرد هذا وديال هاد الفيروسات اللي راها كدور دابا. هاد الوصفات اللي استعملتهم حتى انا شخصيا ماني كنت عيانه، كنت مريضه، وجابوا معايا نتيجه، يعني نتيجه مخيره. كنتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. نبداو على بركه الله باش ما نطولش عليكم الفيديو. نعطيكم الوصفه الاولى. غنمشي معكم مرحله مرحله ووصفه بوصفه، نقول لكم المكونات كامله اللي غتحتاجوا في الوصفات بجوج، ومن بعد غادي نطبقوهم وحده بوحده. نبداو على بركه الله. عندنا هنايا الوصفه الاولى. غنبداو بالوصفه الاولى اللي هي عباره على واحد البنانه. غنحتاجوا فيها غير البنانه، ونحتاجوا فيها العسل. هذه فقط الوصفه الاولى. الوصفه الثانيه غادي نحتاجوا فيها 6 ديال الدراس ديال الثومه كيف كتشوفوا بحال هكا، ثومه حمراء، 6 ديال الدراس ديال الثومه. غنحتاجوا فيها واحد الحامضه، وغادي نحتاجوا واحد العصير ديال الحامضه كبيره. هذا العصير ديالها تحيدوا منها من طبيعه الحال العظام، راكم عارفين. وعندنا هنايا واحد العود ديال سكينجبير او الزنجبيل الاخضر، يعني عود. هادشي اللي كاين. نبداو على بركه الله. والعسل خلاص ها هو راكم تشوفوه في الشاشه. ونبداو على بركه الله. نعطيكم الوصفه الاولى. الوصفه الاولى غادي ناخذوا هاد البنانه هادي. المهم البنات كيف كتشوفوا دابا غادي ناخذوا هاد البنانه هادي، غنقشروها، نحيدوا لها هاد القشره ديالها، وغادي نقطعوها هكا طريفات صغيورين. غناخذوا واحد الفوخشيط، غادي نمعكوها هكا. هاد الوصفه زوينه بالنسبه للناس اللي كتكحلي عندها الكحه. هذه الوصفه ديال الكحه او السعال، وصفه جميله جدا وفعاله. هاد الوصفه هذيك تاخذوها جوج المرات في النهار، في الصباح وفي العشيه. تاخذوا كويس منها في الصباح وكاس منها في العشيه، وكتحضر يعني جوج كيسان فقط. يعني كل نهار الا بغيتو تستعملوها غتستعملوها كل نهار. تاخذوا كاس في الصباح كاس في العشيه. المهم كنديروها بحال هكا حتى كيتمعك لينا داك البنان. دابا غادي نزيدوا عليها واحد 200 مليلتر ديال الماء سخون. 200 مليلتر ديال الماء سخون، وكنخليوها واحد 15 دقيقه، ومن بعد غنوريكم شنو غادي نديرو. البنات كيف كتشوفوا دابا غادي نزيد لهم الماء طايب 200 مليلتر حتى ل 250 ما كاين مشكل. المهم دير لكم واحد جوج كيسان. انا عبرت بهذا الكاس هذا اللي فيه هنايا العبارات ديال المليلتر، عفوا ها هما كيف كتشوفوا. المهم هنا 200 مليلتر كيف قلنا. دابا غادي نحركوه، غنحركوه بحال هكا. المهم هاد الوصفه هادي غدير لكم جوج كيسان، واحد غتاخذوه في الصباح اولا مثلا مورا الغداء، ولا واحد غادي تاخذوه في العشيه وفي الصباح ولا والعشيه. المهم جوج كيسان في النهار. دابا غادي نخليوه بحال هكا، غادي نغطي عليه، غنخليه واحد 15 دقيقه، ومن بعد نرجع نعطيكم الوصفه الثانيه ونرجعوا نشوفوا هذا من بعد 15 دقيقه شنو غادي نديرو فيه. المهم البنات دابا نبداو على بركه الله نوجدوا الوصفه الثانيه اللي هي
هذه هاد الوصفه حتى هي راها جد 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 فعاله بالنسبه لبكتيري الفيروسات. هاد الوصفات البنات راه ماشي ضروري الانسان حتى يمرض عادي ياخذهم. هاد الوصفات راكم كتستعملوا حتى كوقايه، نستعملوهم كوقايه من الامراض، من هاد الفيروس اللي راهما دابا دايرين، من نزلات ديال البرد، لي بكتيري، يعني كيصلحوا لبزاف ديال الحوايج. سيرتو هاد الوصفه هاد الوصفه الثانيه نعطيكم الوصفه نوريكم كيفاش كتصاوب، وغادي نوريكم كيفاش غتبقاو تستعملوها. كنظن انها وانا متاكده انها ان شاء الله غادي تعجبكم، ما غتبقاش تخطاكم من الدار. المهم كيف كتشوفوا البنات دابا غادي نقي الثومه ديالي بحال هكا كامله، ومني غادي نقيها ديك الساعات غادي نحكها شي مرات راه كتهرب لي الهضره، سمحوا لي. غنقيها ومن بعد غادي كي قلت لكم غادي نحكها في الحكاكه الرقيقه. و نعاود نحيدها من هنايا ديرها باش نشللها كتلصق. المهم البنات باش ما نطولش عليكم غادي نقشر هذا السكينجبير حتى هو. غادي نقشر سكينجبير وغادي نحك هذا الثومه ونحك سكينجبير، وغادي نرجع نتلاقى معكم. ما بغيتش الفيديو يجيكم طويل، كنحاول ما امكن ما ندير لكمش فيديوهات طوال باش ما تملوش من الوصفه اولا من الوصفات كاع اللي كنحطها. كنحاول ما امكن ندير الفيديوهات غير صغار، لحقيتاش كنراعي حتى الناس اللي ما كيكونش عندهم الويفي في الدار، وحتى الناس اللي باش ما تملش تشوف الفيديو وتمل، يعني ملي تيكون الفيديو طويل شويه تيكون ممل، وانا ما بغيتش نطيح في هاد الحاجه هكا. المهم البنات غادي نوريكم. ها انا دابا قطعت هنايا هذا سكينجبير، عفوا كيف كتشوفوا ها سكينجبير ثومه، غادي نحكهم وغادي نرجع نتلاقى معكم. ودائما كيف قلت لكم البنات حكوا في الحكاكه الرقيقه. المهم البنات كيف كتشوفوا هنايا عندي حامضه، راني حيدت ليها القشره، ما بغيتش نبداها في الاول باش ما نطولش كي قلت لكم الفيديو. هذيك الحامضه اللي كانت عندي نحيدوا لها القشره ديالها هكا كامله، ومن بعد غنزول هاد القشور هادو. وهاد الحامضه هادي بدا هذا السيترون اللي يعني الحامض الحامض غادي نخويه على هاد اللي قلت لكم ثومه وسكينجبير، داك العود ديال سكينجبير محكوك. ها هما هنا غادي نزيد عليهم هاد الحامضه هادي اللي قلت لكم حامضه كبيره معصره، نزيدوها عليه. ومن بعد غادي نشدو هاد الحامضه هادي اللي عندنا هنايا، غادي نقطعوها الى مربعات صغيره، نقطعوها بحال هكا مربعات صغيره، وغادي نزيدوها في هذاك الخليط. هكا كيف كتشوفوا. دابا هذا الخليط هذا هكا، دابا غادي نزيدو عليه 300 غرام ديال العسل. الا كان عسل حر يكون احسن، وإلا ما كانش المهم ديروا شي عسل النوع ديالو جي يكون زوين. كنزيدو عليه الخليط كيجي بهذا الشكل هذا كيف كتشوفوا. ودابا اش غنديروا بهذا الخليط ان شاء الله؟ غادي ناخذوا واحد قرعه تكون كتغلق، الاغلاق ديالها محكم، تكون كتغلق مزيان، هو اليد ديالها هكا اولا بحال هكا، المهم تكون كتغلق يعني مزيان، تسد مزيان. وغادي نوضعوا فيها هذا الخليط هذا
بعد دابا المهم نرجعوا بعدا كنا الوصفه ديالنا الاولى. هذه الوصفه الثانيه ها هي راها سالات. ندوزو الوصفه ديالنا الاولى اللي كنا خلينا هذاك البنان. غادي ناخذ واحد الصفايه بحال هكا وغادي نصفيو فيها هذا البنان هذا اللي كنا خليناه. غادي نصفيو هذاك البنان بحال هكا. المهم انا غنستمر هكا حتى نصفي البنان كامل وغنرجع نتلاقاكم. والمهم البنات الغزالات كيف كتشوفوا هذا هو المشروب ديالنا من بعد ما صفيتو ديال البنان. وهنايا عندي واحد الكاس ديال اتاي ليبطون انايا درتو هنايا. دابا هذا البنان غادي نديرو فيه واحد المعلقه صغيره ديال العسل، كنحليوه بالعسل. ومن بعد كيف قلت لكم كيتشرب كويس في الصباح وكويس في الليل. هذا راه بحال السيرو. هاد الوصفه ديال البنان. الخليط الثاني انا حيت عندي هنا غير كاس صغير غادي ناخذ غير واحد المعلقه صغيره بحال هكا كتشوفوا. خلطت مزيان واحد المعلقه صغيره هكا وغادي نوضعها فيه. غادي نغطيها. هذه راه كتحتفظوا بها في الثلاجه. هاد الوصفه هذه وهكا احبائي غيكونوا هادو هما المشروبات او الوصفات او المشروبات اللي هي جد صحيه ديال هذا البرد هذا. زعما صراحه راها كتوقي من بزاف ديال الحوايج. وحتى الانسان الا قدر الله وما شاء فعل او لا تصاب بشي فيروس او لا جاتو يعني المنزله ديال البرد يستعمل هاد جوج مشروبات هادو راهما بيرفكت يعني مخيرين. نتمنى البنات اليوم الوصفات ديال اليوم ينالوا الاعجاب ديالكم وما تنساوناش من التعاليق ديالكم الزوينه. ونخليكم في رعايه الله وحفظه الى ان شاء الله فيديو قادم ان شاء الله يا ربي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.